السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا في خير ونعمة. الحمد لله يا ربي لاباس. اليوم جيت وجبت لكم طريقتي في تحضير عصيدة الزقوقو ب les étapes ب les étapes. ما نطولش عليكم ياسر، بما انه ولت هي في كل محضر تحضر، في كل عروسات، في النفاس، في النجاح، ما شاء الله. معناتها أطفال المولد. اني حبيت نركز اللي لازم تاخذوا سطل بن كايد حسين. اول حاجة اني راهو نتاع منول هذه، وهزت منها 250 جرام وخليت منها. باهي، اول étape باش نبداها كيما شفتوا هني. اول étape نحلو السطل نتاعنا، وبالطبيعه باش تلقوا فيه الزيت، وباش نخرجوه نحطوه في كاس. خلوه على الشراء، وبعد باش نفرغوا السطل 250 جرام الكادو باش نحطهم كما قلت لكم. باش نحط ال pâte نتاعي هني. C'est bon، كملت حطيت ال pâte كما قلت لكم. نجيب ايترا ماء، normalement هذه الدبوزه فيها ايترا ونص كما تشوفوا. باهي، حطيت نص نحلها بال batteur ونرجع لكم. وكما شفتوا هنا حلتها بال batteur، مكستها bien، ونزيد نصب الماء. لازمش تعبوا ياسر الماء presque راهي ما تجيش حتى نص. وتوا هني باش نجيب الطنجره اللي باش نطيب فيها. ماذا بيكم طنجره كبيرة، ونجيب المصفى نتاعي وباش نحط هوب. شفتوا باهي كيف نتعدوا المراحل اللي بعدها. المرحلة اللي بعدها شنية؟ اللي هي ناخذ كاس كبيرة تاع مي ونحطوا فيها النص متاعها نشي ونص متاعها فرينه. نحط المغرفه الاولى نشي، 2 3 4، هي presque خذينا برشا حصيلو. لازمكم قد 4 مغارف فكة، 4 مغارف فكة. وكان حتى قعد النشاء أكثر من الفرينة ما يقلقش. ناخذ الفرينة 1 2 3 4، وتوا باش نصفيهم نحطهم وتوا باش نزيد الماء. بسم الله. المهم خذيت ايترا مي. توا باش نميكسيهم. دابا بعد ما مكسيتهم الكل مع بعضهم نعاود نصفيهم على التكعبيره، نخافوا ديما على التكعبير ما تتكعبرش. بسم الله. شفتوا هنا مش حاجة كبيرة mais quand même. وتوا باش نطيب العصيده متاعتنا. ça y est كملنا l'étape les étapes كاملين. ونحطها على الغاز، النار لا هي قوية ولا هي معناتها النار متوسطه. كما قلت لكم c'est bon كملنا les étapes الكل، وهاني تو باش نطيبها العصيده ونبدا نحركها. تو كما شفتوا ال texture نتاع العصيده هكا، باش نحطوا السكر متاعنا حسب المذاق، اللي يحبها حلوة واللي يحبها بسم الله، واللي يحبها معناتها ما هيش حلوة وهي ماشية. نحطوه في الاخر السكر مش من الاول. شفتوا حتى اللون يغماق. وكيف كيف نحط الزيت بسم الله اللي خليناه على شراء من الاول. شفتوا اللون نتاعها كيفاش يولي اللون الداكن. يعني بالنسبة لي يعني texture نتاعها هكا ça va الحمد لله. شفتوا والريحه كانت تشوفوا هكا الريحة واصله لاخر النهج لاخر الشارع. باش نذوق بالنسبة ليا باش نزيدها شوية مرة اخرى سكر. باهي السكر فيها مش نحبهاش هكا اللي تبدا سكرها ياسر تسحق، فهمتوا؟ نزيد نشوفو بسم الله. بالنسبة لي يعني السكر ça va comme ça مع الكريمة تبدا حلوة مع ça va. وهني حضرت الكيسان متاعي باش نحط فيهم العصيده. بسم الله. توا هني نطيب الكريمة متاعتنا، كريمة vanille. C'est bon، شوفوا فيها نطابت، طفوا عليها ونجي هني نعمر معاكم الكريمة. بسم الله. وهني حطيت الكريمة متاعي بالطبيعة بعد ما بردت. والتقينا في فيديو اخر، والسلام.